Salam alaikum, c'est Moussa bin Yous. C'est une nouvelle séance live de l'économie industrielle S6. Donc généralement, on a quelques séances, تقريبا 5 ديال les séances live في l'économie industrielle. خدمنا بها فيها surtout la partie pratique حقاش en général بالنسبه لي بروغرام ديال لي بروفيسور في بزاف ديال لي فاكولتي بزاف ديال لي زونيفرسيتي كيخدموا l'économie industrielle فيها une partie pratique اللي فيها des exercices وكاينه une partie théorique اللي فيها normalement كيكونوا des questions de cours في l'examen. Alors كاين بعدا بحال دابا لا فاكولتي ديال سويسي رابا عندنا مثلا ديال كازا مثلا كيديروا بزاف التيوريك مي بالنسبه لا سيري اللي بديناها غادي نكملوا presque تقريبا في هاد لا سيونس غادي نكملوا لا بارتي براتيك باش ان شاء الله ابارتيغ د لا سيونس بروشان غادي نخدموا حتى لا بارتي تيوريك في ليكونومي اندستريال غادي نشوفوا كاع دوك لي تيوري اللي كيكونوا في ليكونومي اندستريال بحال لو موديل اس سي بي لا تيوري داجونس لا تيوري دي كو دو ترانزاكسيون ايتترا. الوغ في هاد لا سيونس كيف ما قلت غادي نحاولوا نساليو البروغرام ديال لا بارتي براتيك بدينا فيه خدمنا نورمالمون قلنا كاين ان رابيل دو لا ميكرو ايكونومي حقاش اون جينيرال قلنا ليكونومي اندستريال هي سي اون سويت دو لا ميكرو ايكونومي دونك فيها ليكيليبر كندرسو ليكيليبر دي مارشي على حساب لي ديفيرونت ستركتور دو مارشي عندنا لا كونكورونس بلو بارفيت لو مونوبول ايتترا. دونك قلنا ان رابيل دو لا ميكرو ايكونومي باش قدرنا نشوفوا ليكيليبر ديال لا كونكورونس بلو بارفيت اي ليكيليبر دو مونوبول حقاش هاد لي دو زيكيليبر سون تريتي اون جينيرال au niveau de la microéconomie S2 mais qui كانوا داخلين حتى في البروغرام ديال ليكونومي اندستريال كيكونوا يعني حتى في ليكزامان اللي كيكون ديال S6. الوغ سالينا الرابيل ديال لا ميكرويكونومي دزنا شفنا داكشي اللي غادي نشوفو في لا بارتي براتيك ولا اللي شفناه اللي هو لي ديفيرون ايكيليبر دو مارشي بحال دابا عندنا شفنا لو مارشي دو ديوبول دو كورنو marché de Diopol de Stackelberg et marché de Diopol de Bertrand. Donc, je fais des équilibres kamlin ou dans le surplus qui mesure le bien-être social et qui d'être le bien-être social de la société, le surplus de consommateurs plus le surplus de producteurs. D'abord, dans la séance, nous allons la collision tacite ou les stratégies industrielles qui peuvent éviter le paradoxe de Bertrand. حاجه اخر حاجه اذا تفكرتوا اخر حاجه سالينا بها في لو ديوبول دو بيرتران قلنا هاد لي مارشي اللي كيكون عندنا ديال الديوبول كيكون فيهم اون سيتوياسيون اللي عندنا دو زونتربريز مي على حساب لو كومبورتمون اللي كيكون ما بين لي زونتربريز كيختلفوا. عندنا ديوبول دو كورنو كتكون بيناتهم اون كونكورونس ان تيرم دو كونتيتي مي على فان كيكونوا كيديروا لا برودكسيون ديال لا ميم كونتيتي ils se partagent le marché. هاد لي دو زونتربريز كيتقاسموا لو مارشي في ديوبول دو كورنو. Mais في ديوبول دو ستاكلبرغ كنا كتكون عندنا une entreprise leader في لو مارشي وعندنا une entreprise suiveur في لو مارشي. L'entreprise leader كيكون عندها un pouvoir كثر في لو مارشي دونك كدير نورمالمون الدوبل ديال لا كونتيتي برودويت par l'entreprise 2 اللي هي une entreprise suiveur. Et par la suite عندنا في لو مارشي دو ديوبول دو بيرتران قلنا في ديوبول دو بيرتران كتكون عندنا une guerre de prix يعني عندنا une guerre de prix entre les deux entreprises. دونك يدخلوا في واحد لا غير دو بري كل انتربريز كتحاول دوميني لو مارشي تهيمن على المارشي كامل باش تاخذ لو غان لو بروفي ديال المارشي كامل بحدها. حقاش الا فرقنا مثلا عندنا في مارشي دو ديوبول دو كورنو كيكون عندنا لي دو انتربريز ils se partagent لو مارشي دونك كيكون عندهم لي ميم بروفي كيكون البروفي ديال شاك انتربريز هو البروفي ديال المارشي مقسوم على جوج يعني كيتقاسموا لو مارشي. مي في ديوبول دو بيرتران لا ما كيكفاهمش لو بروفي اللي هو بارطاجي. لونتربريز كل انتربريز كتبغي دوميني لو مارشي كامل بحدها يعني تاخذ لو بروفي كامل. اذا شنو هي لا بوليتيك ولا لوبسيون اللي عندها باش انها دوميني لو مارشي كتخدم على لي بري. داكشي باش كيتسمى حقاش بعض المرات في ليكزامان ما كيعطيوناش بالضبط كيقول لك ديتيرميني ليكيليبر دو ديوبول دو بيرتران مي كيعطيونا بزاف ديال لي زيكسبريسيون كي سون ديفيرونت. Par exemple, qui veut déterminer l'équilibre en cas de concurrence par les prix. Donc, nous devons savoir que la concurrence de prix est au niveau du marché de Diopol de Bertrand. Donc, Diopol de Bertrand, nous avons une concurrence en termes de prix. Il y a les deux entreprises qui ont l'entreprise à l'entreprise pour dominer le marché. Nous avons l'objet de l'économie industrielle. Parce que l'économie industrielle, nous avons une discussion les comportements des entreprises ou les stratégies industrielles. Si nous regardons la structure du marché, nous avons deux entreprises.
ولكن كيختلفوا على حساب لو كومبورتمون دو شاك انتربريز. الوغ علاش دابا شرحنا بزاف هاد لو ديوبول دو بيرتران؟ حقاش من خلال هادشي اللي فهمنا واللي ديجا خدمناه غادي نفهموا هاد لي استراتيجي اندستريال. فاش هادي لا سويت دونك غادي نشوفوا هاد لي استراتيجي اندستريال بور ايفيتي لو بارادوكس دو بيرتران. علاش؟ حقاش حنا في لو بارادوكس دو بيرتران علاش سميناه اصلا بارادوكس؟ شي حاجه اللي بارادوكسال ما مفهوماش متناقضه. علاش؟ حقاش حنا كنكونوا في ان مارشي سيبوزي يكون عندنا ان مارشي دو ديوبول. Mais l'équilibre du marché correspond à celui de concurrence plus parfaite. C'est un paradoxe. حقاش حنا كنكونوا في ان مارشي اللي فيه ديوبول، نورمالمون سيبوزي اننا ملي نكونوا في ديوبول يكون عندنا ان بوفوار دو مارشي، يعني تكون عندنا واحد القدره على المارشي، حنا لي زونتربريز حنا اللي كندومينيو لو مارشي وحنا اللي كنديروا البري اللي بغينا. مي البروبليم في هاد ديوبول دو بيرتران سي كو هاد لي دو زونتربريز كيدخلوا في ان غير دو بري، شنو كيوقع؟ كيبقاو ينقصوا في الثمن حتى كيوصلوا للثمن اللي كيكون براتيكي في لو مارشي نورمالمون في لو مارشي دو كونكورونس بلو بارفيت. الا كان مثلا عندنا واحد المارشي ديوبول فيه 20 درهم، مثلا لي دو زونتربريز عندهم ان بوفوار دونك كيديروا الثمن اللي بغاو ب 20 درهم باغ اكزومبل. الا كان عندنا نفس المارشي كون كان في لا سيتوياسيون دو سي بي بي اللي هي لا كونكورونس اللي هي التنافس وعندنا واحد العدد ايليميتي ديال لي زونتربريز، كان غيكون الثمن مثلا هو 10 دراهم، حيت غادي يبقاو يتنافسوا حتى غادي يوصلوا لا ليميت اللي كاينه في المارشي اللي هو كيكون عندنا كيتسمى لو كو مارجينال. لا ليميت ديال الثمن اللي ما يمكنش اون انتربريز تبيع قل منه هو لو كو مارجينال. اذا شنو كيوقع في هذا لو مارشي دو ديوبول دو بيرتران؟ كيبقاو ينقصوا في الاثمنه حتى كيوصلوا لهاد 10 دراهم اللي عطيت فيها ليكزامبل. هاد 10 دراهم كتكون هي لو كو مارجينال. اذا كيوقعوا في واحد الفخ ديال لو مارشي دو كونكورونس بلو بارفيت، يعني كيوليو خاسرين لي دو انتربريز كيوليو بيردونت في لو مارشي، لي دو انتربريز بيناليزي كيوليو بيناليزي في لو مارشي. اذا هنا كندرسوا شنو هما في لا تيوري في لا براتيك، حيت هادشي نورمالمون راه بروفي باغ دي زيتود امبيريك. يعني كنشوف في المارشي عندنا بزاف ديال لي كا ريال لقينا لي دو انتربريز شنو يقدروا يديروا في لو مارشي. دونك منها عرفنا تيوريكمون حتى براتيكمون شنو هما لي بوسيبيليتي اللي عندهم بور ايفيتي هاد لو بارادوكس دو بيرتران اللي كيولوا عندنا لي دو انتربريز كيولوا بيردونت في لو مارشي. باش نفهموا هاد لي كونسيبت مزيان حنا كنحطوا راسنا دابا في لا سيتوياسيون، يعني في لا بوزيسيون ديال لونتربريز، بحال كنقلبوا على لانتيغي ديالنا. دونك بالنسبه لهاد لي دو انتربريز الا بغاو ايفيتيو لو بارادوكس دو بيرتران اللي كيخسروا فيه عندهم نورمالمون الوغ جينيرالمون عندهم 3 بوسيبيليتي. عندنا بزاف ديال لي استراتيجي ولكن هادو هما اللي مهمين بزاف واللي بصح كيقدروا هاد لي زونتربريز يديروهم في لا رياليتي. عندنا اول حاجه لا كوليزيون تاسيت. هاد لا كوليزيون تاسيت هي اللي غادي نهضروا عليها وغادي نخدموا فيها البراتيك. هاد لي دو استراتيجي نورمالمون غادي نهضروا غير دين فاسون جينيرال تيوريكمون ما فيهمش البراتيك. اما هنا عندنا ان موديل لا كوليزيون تاسيت، عندنا ان موديل اللي كنخدموا ديال لو بروفي باش نعرفوا شنو هما لي كا اللي كيقدر هاد لي دو زونتربريز يقدروا يديروا كوليزيون تاسيت. الوغ اول حاجه نشرحوا شنو الكونسيبت ديال كل استراتيجي. جيسبر تكونوا كتسمعوني مزيان. الوغ غادي نشوفوا الكونسيبت ديال كل استراتيجي. الوغ غادي نبداو بلا كوليزيون تاسيت. لا كوليزيون تاسيت هي سيت اون اونطونت، واحد التفاهم ولا واحد التماطل ما بين لي دو انتربريز. الفرق اللي كاين ان في هاد لا كوليزيون تاسيت كيكون واحد ان اونطونت اللي كتكون ديسكريت ولا ان اكور اللي كيكون نون ديكلاري. ما كنكونوش نورمالمون كنديكلاريو المارشي كامل وحنا مفاهمين دو انتربريز مفاهمين في لو مارشي، مي كنتفاهموا دين فاسون انديريكت ما كنتلاقاوش كاع. كل انتربريز يعني نعطيها لكم بواحد المثال اللي هو بسيط بزاف. انا كنجي انتربريز كنقول نورمالمون ينقص الثمن في لو مارشي، يعني في لا دوزيام بيريود حتى لونتربريز دو حتى هي il va encore baisser le prix. دونك ملي انا كنقول هاد لا رياكسيون ممكن ديرها لونتربريز الثانيه كنقول لها في الاخر غادي نكونوا يعني على فان كنا غادي نكونوا خسرنا في لو مارشي. هاد لا رياكسيون اللي انا كندير ولا هاد لونتيسيباسيون اللي كندير انا نفس الحاجه كديرها لونتربريز دو. كتقول الا جات نقص الثمن راه حتى انا باغ لا سويت غادي نزيد نقص الثمن في لو مارشي كثر وغنبقاو غاديين في ان غير دو بري. دونك شنو كتقول مع راسها؟ دونك تخلي الثمن طالع. هذه هي لا كوليزيون تاسيت. يعني بصح ما كيتلاقاوش هاد لي دو انتربريز، ماشي بالضروره يكونوا دي زابيل تيليفونيك ولا يكون بيناتهم دي كونتاكت، ولكن كيتفاهموا كيكون واحد التماطل، يعني دي مانيير انديريكت يكون واحد التماطل على اساس انهم ما يدخلوش في ان غير دو بري وما ينقصوش الثمن في لو مارشي. دونك هذه هي تو سامبلومون لا كوليزيون تاسيت اللي بزاف لي زيتيديون كيلقاو المشكل غير باش يفهموا بعدا لو كونسيبت. اذا لا كوليزيون تاسيت هو واحد التماطل كنتماطلوا باش اننا ما نقصوش الثمن غير فرق، حقاش عندنا في هاد لونطونط تاسيت
بعض المرات كيكون عندها اون فورم جوريديك ولا كيكون عندها واحد التلاقي اللي هو نورمالمون فورمال. شنو هو هذا الفورمال اللي كاين فيها؟ هو ملي كيكون عندنا دي كارتيل. هاد لي كارتيل كيكونوا كيتلاقاو، كيكون ان اكور ديكلاري. بحال دابا نعطيكم مثال ديال لوبيب اللي هي لورغانيزاسيون مونديال ديال لي بروديكتور دو بترول. لوبيب فيها بزاف ديال لي بيي اللي كيتلاقاو باش كيورغانيزيو بيناتهم لي زوبجيكتيف ديال لا برودكسيون ديال البترول وكيحدوا حتى الثمن بيناتهم، ولكن هذا ديكلاري. الكارتيل كيكون ديكلاري يعني معلن للعموم كلشي كيعرفو. ولكن في لونطون طاسيت قلنا ما كنتلاقاوش. اول حاجه ما كنتلاقاوش، ما كتكونش عندنا اون اورغانيزاسيون اللي كتمثلنا، دونك كيكون واحد التماطل ما بين لي دو زونتربريز. دونك عندنا لا كوليزيون طاسيت il s'agit d'une entente discrète donc accord non déclaré sur les l'entreprise. الحاجه اللي غادي نشوفوها احنا مازال بار لا سويت غادي نخدموا هادشي اون ديتاي، يعني في هاد لا سيونس نخدموا ان اكزرسيس. الوغ حنا كنقول لونتربريز باش انها تاخذ لا ديسيزيون ديالها تقول غادي ندير اون كوليزيون طاسيت، بيان سور لونتربريز كتقلب على البروفي ديالها. اذا خاصك دير واحد الكالكول، خاصها تلقى ان البروفي ديالها اللي غادي يكون رياليزي اون كا دو كوليزيون طاسيت خاص يكون سيبيريور او بروفي كي فا اتر رياليزي اون كا دو نون كوليزيون طاسيت. اذا كتشوف لو بروفي ديالها في لو كاد ديال لا كوليزيون طاسيت خاص يكون كبار من البروفي اون كا او ما دارش لا كوليزيون طاسيت. اذا كتبدا تحسب باش تشوف لو بروفي اللي غيكون عندنا كبير هي اللي غادي يحدد ليها القرار. الا مثلا عرفات انها الا ما دارتش لا كوليزيون طاسيت دخلت في انغير دو بري وربحت بزاف، دونك تقدر ما غاديش دير لا كوليزيون طاسيت. ولكن الا لقات لو بروفي ديالها في لو كا ديال التفاهم والتماطل، غادي الا تفاهموا لي دو زونتربريز لقات راسها انها غتربح اكثر، دونك كدير لا كوليزيون طاسيت. اللي عندنا في الكالكول هو هاد لي بروفي كنديروا ليهم لا فالور اكtualisée. دونك عندنا واحد الكونسيبت اللي هو كنفهموه بزاف في ليكونومي، هو لاكtualisation. ان الفلوس اللي كيكون عندنا نورمالمون غادي ناخذهم في الفيتور اون دوا لي زاكtualiser، خصنا نرجعوهم لا فالور اكtuel. اذا هنا كندخلوا هذا الكونسيبت ديال لا فينانس اللي هو لاكtualisation. اذا كيكون عندنا كتولي كتسمى لا فالور اكtualisée دو بروفي اون كا دو كوليزيون طاسيت، وهنا عندنا لا فالور اكtualisée دو بروفي اون كا دو نون كوليزيون طاسيت. دابا غادي نشرح لكم بزاف د الحوايج اللي بصح لقيتو لحقاش كيوصلوا لي كيسيون اللي كتسولوني ولا هذا. دونك ها هما الحوايج اللي نورمالمون كيكون عندكم فيهم دي بروبليم. بعض المرات راه كتلقاو ليكزارسيس تقدروا تلقاو حتى كوريجي ولكن ما كتفهموش شي حوايج. علاش؟ هنا في لو كا ديال نون كوليزيون طاسيت درنا غير البروفي ديال المارشي. هنا عندنا كيساوي هاد لا فالور اكtualisée ديال البروفي كامل كيساوي لو بروفي دو مارشي. هنا غادي نفكركم بواحد الكونسيبت اللي شفناه في ديوبول دو بيرتران. في ديوبول دو بيرتران شنو قلنا؟ نورمالمون ملي كنمشي انا في المارشي كنقص الثمن، كنربح انا في ديك لا بيريود اللي انا فيها، كنربح مثلا كنقولوا العام الاول غادي نربح المارشي كامل، غادي ندوميني لو مارشي. ملي غادي نقص الثمن باغ اكزومبل عندنا دو زونتربريز كيديروا الثمن ديال 20 درهم، انا غادي نقص الثمن اكثر مثلا ندير 18 درهم. انا في لا بيريود لا بيريود الاولى يعني العام الاول ديالي غادي نربح لو بروفي ديال المارشي كامل، غادي ندوميني لو مارشي. مي في لا دوزيام بيريود on suppose que حنا عندنا يعني une autre année، يعني في la deuxième année l'entreprise الثانيه il va faire la même chose، دونك حتى هي غادي تنقص لو بري، il va dominer le marché. دونك كيولي انا بالنسبه ليا غادي نربح غير في عام واحد. اذا كنربح لو بروفي ديال المارشي في العام الاول ديالي كامل، مي باغ لا سويت l'entreprise الثانيه لا رياكسيون نورمال ديالها انها غادي تنقص لو بري، اي دونك هي اللي غادي دوميني لو مارشي. اذا انا كنعرف الا اختاريت لا نون كوليزيون طاسيت راني غنربح لو بروفي ديال المارشي غير في اون سول بيريود. هنا كنشوفوا الا بغينا داكشي اون ديتاي راه كيكون عندنا سكون ابل لو ديلي دانفورماسيون. لو ديلي دانفورماسيون يقدر يكون عندنا حتى عامين 3 سنين اتسيتيرا، مي لو كان نورمال كناخذو حنا عام واحد. اذا في هذا العام واحد كيكون عندنا الا درنا نون كوليزيون طاسيت يعني مشينا في انغير دو بري غادي نقصوا الثمن وغادي نربحوا البروفي ديال المارشي في عام واحد. حنا كنسيبوزيو ان العام الثاني حتى لونتربريز دو حتى هي غادي تزيد تنقص الثمن اكثر، اي دونك هي اللي غادي دوميني لو مارشي. اذا ما نبقاوش نربحوا في المارشي. سي بون. دابا البروفي اون كا دو نون ولا اون كا دو كوليزيون طاسيت لا فالور اكtualisée ديال البروفي. بيان سور ملي غادي نتفاهموا بيناتنا دونك نورمالمون غادي نبقاو نربحوا فيغ لو لون تيرم، غادي نبقاو في كاع الاعوام اللي غادي يكونوا جايين باغ لا سويت كلهم غادي نبقاو نربحوا. الربح ديالنا هو البروفي مقسوم على جوج. ملي كنهضروا في لو كان ديال البيوبول دونك البروفي ديال المارشي مقسوم على جوج، اون فا سو بارطاجي لو مارشي. دونك كل انتربريز تربح النص ديال البروفي ديال المارشي. داكشي علاش كنديروا بروفي
sur 2 mais كنديروا واحد الحاجه اخرى اللي كتسمى الفاكتور ديسكونت اللي هو ان فاكتور داكtualisation يعني الكونسيبت ديال لا فينانس كيفاش كناكtualiser هو هذا اللي عندنا كيتسمى ابسيدون ولا فاكتور ديسكونت اللي هو فاكتور داكtualisation. حنا نورمالمون في هذا الكا راه شنو كيكون عندنا بروفي ديال المارشي في لا بيريود 1 بلس بروفي ديال المارشي في لا بيريود 2 فوا لو طو داكtualisation كنديروا لاكtualisation بلس بروفي ديال المارشي في لا بيريود 3 فوا لو طو داكtualisation ايتترا. حنا نورمالمون كتولي عندنا ان اكسبرسيون ماتيماتيك فيغ لو لون تيرم كتولي ليكسبرسيون تو سامبلومون كناخذوها يعني دوني كناخذوها كنستعملوها ديريكتومون هي ان البروفي ديال المارشي فوا 1 سور 1 بوان ابسيدون اللي هو لو فاكتور ديسكونت. هاد لا فورمول ولا هاد ليكسبرسيون ماتيماتيك il disait l'expression ديال البروفي اللي غادي يكون عندنا ا لون تيرم اون كا دو كوليزيون تاسيت. هنا علاش درنا الفاكتور ديسكونت حيت ابارتيغ لا دوزيام اني عاد كندير لاكtualisation. اما هنا الا كنا غنربحوا في لا بيريود يعني في لانستون يعني تي زيرو حنا كنديروا غير البروفي دو مارشي ما كنديروش لاكtualisation. لاكtualisation كتبدا ابارتيغ ديال اني حتى كيدوز واحد العام عاد كنبداو لاكtualisation بحال الكونسيبت ديال لا فينانس. اذا كتولي عندنا ليكسبرسيون اللي كنخدموا بها هي البروفي دو مارشي سور 2 فوا 1 سور 1 موان ابسيدون اللي هو الفاكتور ديسكونت supérieur au profit de marché. Donc, je suppose que nous avons Ninja. D'abord, nous avons la deuxième stratégie industrielle pour éviter le paradoxe de Bertrand. Il est dans la collision tacite, donc on va éviter le paradoxe de Bertrand, on va éviter la situation dans une guerre de prix. On a une deuxième solution, donc une entreprise qui a une politique qui est normalement le marketing, il y a la politique de différenciation. Je n'ai pas la politique de différenciation. La politique, أننا كنحاولوا نموديفيو certaines caractéristiques du produit. Donc normalement بعض المرات كنكونوا في un marché اللي فيه une concurrence acharnée entre les entreprises. شنو كنختاروا؟ كنحاولوا حنا ما نبقاوش هذاك لو مارشي غادي نحاولوا نبدلوا certaines caractéristiques du produit باش نمشيو à notre marché. بحال دابا إلا كنا مثلا في un marché نعطيكم مثال ساهل هو un marché اللي فيه moyen gamme مثلا عندنا المارشي اللي فيه كنا كنديروا لا برودكسيون على حساب موين كام تقدر مثلا لونتربريز تختار انها ترجع لو برودوي ديالها ما يبقاش بهاد لي ميم كاركتيرستيك وترجعوا مثلا ان برودوي ايكونوميك. اذا ملي غادي تبدل سيغتان كاركتيرستيك واحد المميزات من لو برودوي غتبدلهم باش ترجعوا ان برودوي اللي هو ابار اللي هو ان برودوي ايكونوميك. بحال دابا مثلا عندنا لي زوطوموبيل لي فواتور نورمالمون عندنا لو مارشي راه ما يمكنش نقول هذا المارشي كامل ديال لي زوطوموبيل راه هو ان سول مارشي. عندنا بزاف ديال لي مارشي عندنا مثلا لي فواتور دو لوكس عندنا لي فواتور ايكونوميك ايتترا. دونك الا كانت اون كونكورونس اشارني في هاد لي فواتور دو لوكس تقدر تختار واحد لونتربريز انها تبدل من سيغتان كاركتيرستيك ديال لي ماتيير بروميير ايتترا ترجع نورمالمون بلو ايكونوميك وتمشي لان اوتر مارشي اللي هو ان مارشي ديال سيرت لو برودوي برينسيبال ولا الكاتيجوري ديال البرودوي راه هو الاوتوموبيل ولكن كيولي كيتسمى ان برودوي ديفيرونسيي حقاش بدلات سيغتان كاركتيرستيك من هاد لو برودوي ومشات دارت ان اوتر مارشي. هنا بار لا سويت لا سيتوياسيون اللي كتكون فيها هاد لونتربريز اللي كدير لا ديفيرونسياسيون كتسمى لا كونكورونس مونوبوليستيك. مي بالنسبه لنا نفهموا لو كونسيبت. دونك قلنا لا ديفيرونسياسيون دو برودوي c'est une politique industrielle qui consiste à modifier certaines caractéristiques du produit et le différencier par rapport aux concurrents. Donc هنا كنبدلو باش ما نبقاوش الا كنا في هذا المارشي دو ديوبول دو بيرتران ديجا عندنا ان غير دو بري غادي تختار هاد لونتربريز انها مثلا كيما عطيت المثال ما تبقاش في لي فواتور دو لوكس وتمشي تموديفي سيغتان كاركتيرستيك وتمشي ان اوتر مارشي اللي هو مثلا المارشي ديال لي زوطوموبيل ايكونوميك. دونك هذه هي لا ديفيرونسياسيون بور ايفيتر لو بارادوكس دو Bertrand. عندنا لا ترويزيام استراتيجي كتسمى لا ليميتاسيون دي كاباسيتي برودكتيف. هاد لا ليميتاسيون دو كاباسيتي برودكتيف مهمه خصنا نفهموا لو كونسيبت ديالها. حنا نورمالمون علاش لونتربريز كتختار عندها لو شوا انها تختار كدير لا غير دو بري كتنقص الثمن باش دوميني لو مارشي. علاش؟ حقاش كتنقص الثمن باش تزيد في لا كونتيتي كتكون عندنا واحد لا كاباسيتي برودكتيف إليميتي. الا كان مثلا عندنا المارشي فيه 100 يونيتي كنا قبل كنديرو 50 50 حنا في هذا لو كا علاش انا غنجيو نقص الثمن باش نضمني لو مارشي كامل نولي ندير لا برودكسيون ديال 100 يونيتي. مي كون كانت عندي لا كاباسيتي برودكتيف ليميتي في 50 ما غاديش نفكر كاع انني ندير لا بوليز ندير هذا ما غاديش نفكر انني نقص من الثمن. علاش؟ حقاش لا كاباسيتي برودكتيف ديك الساعه اللي ليميتي.
يعني انا كنبيع 50 يونيتي كنبيعهم ب 20 درهم يلفون ميو انني نبيعهم ب 20 درهم على انني نبيع 50 يونيتي نفسها ما غاديش نزيد فيها ونبيعها بواحد الثمن اللي يقل. دونك حنا في الديوبول دو بيرتران كيكون عندنا اون جينيرال هاد لي كاباسيتي برودكتيف يعني كيكونوا ايليميتي، انني كنقص من الثمن باش نزيد من لا كونتيتي. مي حنا الا جينا ونقصنا قلنا غادي نحبسوا هاد لي دو زونتربريز ils vont se mettre d'accord sur une capacité productive à ne pas dépasser. يعني عندك 50 كديرها لونتربريز 1 50 كديرها لونتربريز 2. اذا حتى اونتربريز لو كومبورتمون نورمال اللي غادي يكون عندنا حتى اونتربريز ما غادي يكون عندها انتيغي باش تنقص من ثمن في المارشي. اذا هذه هي لا ليميتاسيون دي كاباسيتي برودكتيف. C'est une stratégie qui vise à établir des capacités productives illimitées ou limitées pardon. Donc on a des capacités productives limitées. L'entreprise installe sa capacité productive X1 bar, elle est limitée. L'entreprise 2 installe sa capacité productive X2 bar. Voilà, aucune entreprise n'a intérêt à baisser le prix. Donc par conséquent, chaque entreprise a des trucs à le marché, la solution, il y a la limitation de capacité productive. Donc qui m'égale les deux stratégies, يعني surtout أنا نزيد نفهموهم مزيان. أما هاد لا كوليزيون باسيت هي اللي غادي يكون فيها دي كا براتيك هما اللي غادي نخدموهم دابا. دونك غادي نخدمو ان كا براتيك ديال لا كوليزيون باسيت. C'est bon, غادي نخدمو دابا ليكزارسيس. Je fais d'abord un exercice sur la collision tacite. Je fais le modèle de la collision tacite pratique. La collision tacite, déjà, je mets le modèle, le modèle. Alors, je vais vous la collision tacite. Les entreprises, ou en général l'entreprise opte ou procède à une collision tacite, si le profit en cas de collision tacite doit être supérieur au profit en cas de non-collision tacite. Alors, le profit en cas de collision tacite doit être supérieur au profit en cas de non-collision tacite. D'abord, le profit qui est en cas de collision tacite, il y a la valeur actualisée de profit en cas de collision tacite. Doit être supérieur au profit en cas de non-collision tacite. Et il y a la valeur actualisée. La valeur actualisée de profit en cas de non-collision tacite. Par la suite, la valeur actualisée de profit en cas de collision tacite, l'expression dialogue, il y a profit de marché sur 2. Donc, je vais la démonstration de l'expression de la valeur actualisée. Donc, moi, telle qu'elle est, elle a profit de marché sur 2 fois 1 sur 1 moins epsilon, et voilà le facteur discount. Donc, epsilon, voilà le facteur discount. Facteur discount, voilà le facteur d'actualisation. Donc, supérieur au profit de marché. Donc, la valeur actualisée de profit en cas de non-collision tacite, c'est le profit de marché. Alors, je vais vous dire d'abord, le facteur discount. Le facteur discount est la condition sur le marché.
كيولي عندنا لو فاكتور ديسكونت لي فالور ديال اللي غيكون عندنا في لو فاكتور ديسكونت حقاش كل مارشي كيكون عنده واحد الفاكتور ديسكونت ديفيرون. اذا بالنسبه لينا كتولي عندنا القيمه ديال لو فاكتور ديسكونت هي لا كونديسيون ديال لا كوليزيون تاسيت. اذا كنقول باغ اكزومبل ان مارشي اللي فيه 0.8 لو فاكتور ديسكونت كي فيه 0.8 كنقول في هذه الحاله واش نقدروا نديروا لا كوليزيون تاسيت ولا لا. اذا باش نعرفوا هاد لا ريبونس شنو غادي نديروا؟ غادي نخرجوا من هاد ليكسبريسيون اللي عندنا وغادي نخرجوا لو فاكتور ديسكونت. شنو غادي نديروا؟ اون فا سامبليفي بلو بروفيل. نورمالمون نقدروا نختاروا لو بروفيل باش عندنا هنا يعني شنو درنا هنا نورمالمون راه قسمنا على بروفيل المارشي وهنا قسمنا على بروفيل المارشي. سي بون. اذا هنا قسمنا على بروفيل المارشي وهنا قسمنا على بروفيل المارشي دونك غادي يمشي هذا بروفيل المارشي مع بروفيل المارشي وغادي معاه. سي بون. دونك ها مشاو دابا مشى هذا البروفيل المارشي شنو غادي يبقى عندنا؟ واحد نقسمهم على هنا راه غادي نضرب هاد جوج فوا واحد ناقص ابسيدون تولي عندي جوج ناقص جوج ابسيدون سيبيريور. هنا غادي تمشي كاين اللي كيغلط كيدير زيرو هنا غادي يبقى عندنا واحد الا اختزلت يعني ولا قسمت بروفيل مارشي سور بروفيل مارشي غادي يبقى عندنا واحد. اذا من هنا نقدر نخرج لو فاكتور ديسكونت. شنو غادي ندير؟ غادي نهز هاد لابارتي كامله دونك عندنا فيها ناقص دونك نهز هاد لابارتي كامله نجيبها هنا يولي عندنا واحد كبر من فاش هذه اللي ضربتها في واحد راه هي جوج ناقص جوج ابسيدون صافي. دونك طلعت هذه ضربتها في واحد دونك بقات عندنا جوج ناقص جوج ابسيدون. عاوتاني غادي نجيب هاد ناقص جوج ابسيدون غنجيبها اغوش دونك غادي تولي عندنا 2 ابسيدون. دونك 2 ابسيدون سيبيريور وهنا 2 موان 1. هنا عاوتاني اون ميم طون غادي نجيب هاد الواحد نجيبو ادغوات غادي يولي عندنا 2 موان 1. دونك غادي نكملو غتولي عندنا 2 ابسيدون est égal à 1 ou là supérieur à 1. Donc epsilon doit être supérieur à 1 sur 2. Donc à dire, à le résultat, epsilon doit être supérieur à 1 sur 2. Donc le facteur discount, في هذه الحالة باش يقدر يكون عندنا شنو حنا بالنسبة لنا كنبغيو نعرفوا لا سيتوياسيون où l'entreprise peut procéder à la collision tacite. تقدر دير لا كوليزيون تاسيت سيرت لا ديمارش باش بديناها هي يكون عندنا البروفيل في لا كوليزيون تاسيت كبر من لو بروفيل اون كا دو نون كوليزيون تاسيت ولكن كتولي عندنا لا ديسيزيون ديالها مرتبطه بلو فاكتور ديسكونت. اذا شنو غادي نقولوا هنا pour toute valeur d'excédent supérieur de facteur discount supérieur à 1 sur 2 l'entreprise opte pour une collision tacite. اذا القيمه كاع القيم اللي غيكون عندنا كبر من 1.2 l'entreprise في هذه الحاله الا كان عندنا الفاكتور ديسكونت كبر من 1.2 غتقدر دير لا كوليزيون تاسيت. غادي تفكر انها دير لا كوليزيون تاسيت حقاش غيعطيها باغ سويت لا ديمارش باش بدينا غيعطيها البروفيل ديال كوليزيون تاسيت كبر دونك غادي دير لا كوليزيون تاسيت. اذا هنا بغينا نزيدو لانتربريتاسيون pour toute valeur de facteur discount supérieur à 1 sur 2 l'entreprise a intérêt à la collision tacite. Pour toute valeur de facteur discount supérieur à 1 sur 2, il y a 0,5, 1 sur 2, l'entreprise a intérêt à la collision tacite. C'est bon? Alors d'abord, غادي نعطيكم بحال لي كيسيون اللي كيقدروا يكونوا في ليكزامان. بعض المرات في ليكزامان كيكونوا لي زيكسبريسيون كيختلفوا داكشي علاش بزاف ديال ليستوديون كيلقاو دي بروبليم. اما نورمالمون لا ديمارش هذه اللي فيها داكشي المهم. اول حاجه غادي نعطيكم واحد لانديكاسيون على اساس ان هادشي اللي خدمنا به حنا خدمنا بلو كا او عندنا دو زونتربريز مي هاد لي ديوبول لي مارشي دي ديوبول حنا راه كنسميوهم داخلين في واحد الكاتيجوري دي مارشي اللي كيتسموا لي مارشي اوليغوبوليستيك. لو مارشي اوليغوبوليستيك هو لو كا اللي كيكون عندنا كيلكو زونتربريز في لو مارشي ما كيكونوش واحد العدد ايليميتي بحال لا كونكورونس بلو بارفيت مي كيكون واحد العدد اللي هو ليميتي محدود ديال الشركات. حنا كندرسوا غير لي زونتربريز ولكن اون جينيراليز بار لا سويت يعني كنعمو بار لا سويت. اذا حتى في لا كوليزيون تاسيت كنشوفوا اون جينيرال الا بغينا ندرسوا واحد العدد معين ديال الشركات غادي نبدلوا حاجه وحده في هذا الشيء كامل
هو غادي نديرو بروفي دو مارشي سور ان، يعني غادي نديرو هنا بروفي دو مارشي سور ان، يعني غنبداو نخدمو بلا ديمارش كامله كلشي هو هذاك، الا هنا غادي يولي عندنا بروفي ديال المارشي مقسوم على ان، حقاش هنا خدينا ان هي دو زونتربريز كاين درنا دو، كون كانوا مثلا 3 ديال لي زونتربريز غنديرو هنا مقسومه بروفي دو مارشي مقسوم على 3. دونك حنا ملي كنبغيو نجينيراليزيو كنديرو بروفي دو مارشي سور ان. انا غنعطيكم ان كيسيون كتكون في ليكزامان. Alors, une question que je compte l'examen. La question que je compte faire, montrer que la collision tacite est peu probable quand n augmente. خاصنا نبينو ان ان ملي كتزاد كتولي عندنا لا كوليزيون تاسيت اي بو بروبابل، يعني البروبابيليتي ديالها كتكون ناقصه بزاف، الاحتمال ان يوقع عندنا ان كوليزيون تاسيت في المارشي كتكون. اول حاجه نعطيكم باش تفهموا تيوريكمون اون جينيرال بالنسبه لينا قد ما كان العدد ديال الشركات، خص ملي كنقول واحد التماطل ما بين الشركات، قد ما كان العدد قليل ديال الشركات قد ما عندنا بزاف يعني واحد اون فورت بروبابيليتي على اساس انهم يتفاهموا. الا كان عندنا في واحد المارشي مثلا عندنا دو بوتيك حتى بعضياتهم يقدروا دي مانيير انديريكت انهم يتفاهموا، ولكن الا كانوا عندنا 10 ديال لي بوتيك ممكن نلقاو منهم 9 ولا 8 كاملين داروا لا كوليزيون تاسيت دي مانيير انديريكت، ولكن يقدر واحد لونتربريز ولا دو تقدر انها ما ديرش لا كوليزيون تاسيت، دونك نورمالمون كلهم غيوليو في انكار دو بري. يعني قد ما ولا عندنا العدد ديال الشركات كبير قد ما صعيب اننا نتفاهموا، يعني قد ما كان العدد ديال الشركات كبير تيولي صعيب انهم يتفاهموا دي مانيير انديريكت. دابا باش نعطيكم حتى واحد المثال في لا رياليتي بالنسبه لنا هاد لا كوليزيون تاسيت اللي هي اينونطون تاسيت، راه هو اللي كان اللي كيكون عندنا في العالم ماشي غير في المغرب، هو اللي كيكون عندنا ما بين لي ستاسيون ديال الغازوال. لي ستاسيون ديال الغازوال بحال دابا ملي كان عندنا البايكوت ولا كان عندنا قبل تقريبا عام ولا عامين كانت واحد المقاطعه، بالنسبه لنا كانت واحد المقاطعه وكانوا كيطالبوا مثلا على اساس مجلس المنافسه اكسيتيرا باش ان تكون نورمالمون دي ميزور بريز بار ليتا باش انها تلوتي كونتر هاد لا سيتوياسيون. مي البروبليم انه كيكون صعيب ملي كتكون لا كوليزيون تاسيت، حقاش لا كوليزيون تاسيت ما كيكونوش كيتلاقاو، يعني بحال دابا المارشي ديال الغازوال ولا المارشي ديال التيليكومونيكاسيون حتى هو نورمالمون كاين فيه ممكن تكون فيه. بالنسبه لنا اللي كيكون في لا لوا كيكون نورمالمون ممنوع هو ملي كيكون عندنا كارتيل ولا كتكون اينونطونت ديكلاري، كيكونوا كيتلاقاو كنلقاو عندنا دي بروف انهم هاد الشركات كيتلاقاو ما بيناتهم كيتفاهموا على الثمن. مي في لو كا تيوريك اللي كنلقاو حتى في لا رياليتي هو لونطون تاسيت ما كيتلاقاوش هاد الشركات، يعني ما عندناش اون بروف على اساس ان هاد الشركات راه كيتلاقاو. مي في لي بيي ديفلوبي كنلقاو واخا في هاد لو كا ديال لا كوليزيون تاسيت كيكون عندنا بزاف ديال لي بروف، يعني بالاثمنه لا رياكسيون ديال لي بري بار شاك انتربريز باش كنقدروا نبروفيو على اساس ان راه عندنا اون كوليزيون تاسيت وكنمنعوها. بحال دابا في لا فرانس راه كان نورمالمون في 2003 كان وقع هاد لو كا في لي مارشي ديال ستاسيون ديال الغازوال، مي نورمالمون في لي بيي ديفلوبي كتكون رقابه كثر. دونك هادشي باش نفهموا مزيان هاد لا كوليزيون تاسيت. دابا قلنا هاد لا كوليزيون تاسيت قد ما كيكون العدد ديال الشركات كبير قد ما كتكون عندنا يعني بو بروبابل، يعني ما عندنا موان دو شونس باش تكون عندنا لا كوليزيون تاسيت، ولكن ملي كيكون العدد قليل ليميتي كيكون عندنا غير جوج ديال الشركات ولا ثلاثه كيكون فو بروبابل ان تكون بيناتهم اون كوليزيون تاسيت. ولكن حنا خصنا نبينو دابا بلي مات، خصنا بهذا لو موديل اللي عندنا شنو غادي نديرو؟ عندنا نفس الحاجه profit en cas de collision tacite doit être supérieur au profit en cas de non-collision tacite. Voilà. Le profit du marché sur N, parce qu'on a dit d'une manière générale, donc on dit le profit du marché sur N. Si on a dit place 2, on a dit 1. Voilà, fois 1 sur 1 sur moins excédent supérieur au profit de marché. نفس الحاجه هنا غادي يمشي بروفي دو مارشي مع بروفي دو مارشي، غيبقى عندنا 1 سور ان موان ان اكسيدون سيبيريور 1، دونك درنا ان ضربناها في 1 ناقص اكسيدون، دونك شنو غادي نطلعوا هاد لابارتي كامله نفس الحاجه كما درنا قبيله. الوغ 1 سيبيريور 1 موان ان اكسيدون، شنو غادي ندير؟ غادي نجيب هاد ناقص ان اكسيدون ا غوش ولادنا
n excédent supérieur à n moins 1. En même temps, on va dire 1 à droite. Donc, excédent supérieur à n moins 1 sur 1. Donc, d'une manière générale, l'expression de la condition de facteur discount. Une condition, c'est une condition de la collision tacite. إذا بالنسبة لنا غادي نفهموا أن قد ما تزاد العدد ديال ان غادي تولي لا كونديسيون إكزيجونت. ملي كنقول أنا غندير شروط اللي هما كبار في المارشي. الشرط لا كونديسيون غادي تكون إكزيجونت. إذا قد ما كانت هاد لا كونديسيون إكزيجونت قد ما عندنا بو دو شانس باش تكون عندنا لا كونديسيون تاسيت. قد ما لا كونديسيون ما كانتش كبيرة وما كانش عندنا إكزيجونت كانت ليكزيجونس ديالها قليلة قد ما غيكون عندنا فوق بروبابل باش تكون عندنا لا كوليزيون تاسيت. إذا حنا غنعطيو مثال في هاد لو كا غادي نعطيو مثال. إلا كانت عندنا ان ايكال 2 واخا هي اللي حسبنا هي باش تعرفوا راه نفس الحاجه كتعطينا 1 على 2 بهاد ليكسبريسيون عندنا سوبيريور ان موان 1 سور ان. اذا ابسيدون ان هي 2 دونك 2 ناقص 1 على 2 دونك هي ابسيدون دو اتر سوبيريور 1 سور 2. 1 سور 2 هي 0.5 صافي. دونك لا كونديسيون ديالنا هي لابسيد لا فالور دو فاكتور ديسكونت خصها تكون كبر من 0.5. دابا نشوفوا الا كان عندنا ان ايكال 3 زاد كيف ما قالوا لنا نشوفوا واش غادي تكون عندنا فوق بروبابل ولا بو بروبابل. فاكتور ديسكونت سوبيريور ا ان اللي هي 3 موان 1 sur 3. إذا فاكتور ديسكونت سوبيريور ا 2 sur 3. 2 sur 3 هي 0.66. دونك بالنسبة لنا لا كونديسيون اللي غادي تكون عندنا ملي كتكون عندنا ا ايكال 3 لا كونديسيون غادي تكون اكزيجونت بارابور على لا كونديسيون اللي كانت عندنا في الأول. هنا كنا كنشرطوا الشرط اللي عندنا في المارشي هو لا فالور ديسكونت ديال المارشي خصها تكون سيبيور فقط ل 0.5. اما في هذه الحاله خصها تكون كبار من 0.66 عاد باش عندنا دي شانس باش يكون عندنا لا كوليزيون تاسيت. دونك بيسكو لا كونديسيون اي اكزيجونت دونك هنا غيولي عندنا بو بروبابل لا كوليزيون تاسيت. يعني الحظوظ ديال لا كوليزيون تاسيت غادي يكونوا صغار. علاش؟ باش كما قلنا كل مارشي كتكون عندنا واحد الفاكتور ديال واحد القيمه ديال الفاكتور ديسكونت. الا عطيتكم مثال مثلا عندنا واحد المارشي اكس فيه الفاكتور ديسكونت هو 0.6. غادي دوني ان مارشي اكس فيه لا فالور ديسكونت هي 0.6. اذا في هذا المارشي اللي شفنا في لا سيتوياسيون الا كان عندنا ان ايكال 2 هذا المارشي نورمالمون راه داخل في لا كوليزيون تاسيت. في هذا المارشي راه نقدروا نديروا لا كوليزيون تاسيت حيت نورمالمون لا كونديسيون هي فاكتور ديسكونت خصو يكون كبر من 0.5 اي ايفيكتيفمون حنا عندنا كبر من 0.5 عندنا 0.6. ولكن نفس المارشي ما غيكونش ممكن الا كنا في ان ايكال 3 حقاش حنا 0.6 قل. حنا شنو قلنا الشرط ديالنا هو بور توت فالور دو ليبسيدون سوبيريور ا 0.66 لا كوليزيون تاسيت كي بوسيبل. دونك في هذا لو كا ني با بوسيبل. علاش؟ حقاش عندنا 0.6 ما وصلش انها تكون كبر من هذا لا كونديسيون اللي عندنا كبر من 0.66. اذا قد ما تزاد الى شفنا هنا عندنا الحدود بزاف غادي تزاد لي فالور غادي يكون عندنا فيهم لا كوليزيون تاسيت. ولكن هنا بحال ليكزومبل الى خدينا 0.6 هي فاكتور ديسكونت. اذا قد ما لا كونديسيون قد ما الشرط كيتزاد قد ما كيكون عندنا الحدود قليله في المارشي. اذا هذه هي لا ريبونس. دونك بالنسبه لنا احنا بينا هادشي دونك غنقولوا ايفيكتيفمون دونك لا ريبونس يعني l'interprétation effectivement la collision tacite est peu probable. هذيك 2 et 3 راه حنا خديناهم من عندنا باش كنبينو دونك ناخذ 2 et 3 ولا تاخذ 3 et 4 etc. et peu probable quand n augmente. غادي نديركم حاجه اخرى بونوس هي بالنسبه لنا كيكونوا حقاش في لي زيكزام المشكل كيكونوا لي زيكسبريسيون كيكونوا ديفيرون. بعض المرات راه كتقدر تكون فاهم لا ديمارش ولكن لا كيسيون اللي كتكون مبدله في لي زيكسبريسيون كيكتفوا لي ستوديون ما كيعرفوش يجاوبوا اي بورطون هما عارفين لا ديمارش. دابا غير حاولوا علاش انا بقيت كنشرح بزاف حقاش باش تقدروا في ليكزامان تقدروا تخرجوا زعما هاد لا كوليزيون تاسيت تقدروا تخدموها. غنعطيكم دوطخ كيسيون اللي كيكونوا في ليكزامان كيقول لك montrer que la collision tacite donc montrer que la collision tacite favorise ou la collision tacite pardon montrer que la concentration du marché donc il a montré que la concentration du marché favorise la collision tacite. On a rappelé la question montrer que la concentration du marché
خصنا غير شي حوايج نفهموهم. هنا شنو كنقصدوا بلا كونسونطراسيون دو مارشي؟ هي كون ان باس ملي كنقول ان مارشي كونسونطري يعني فيه ان نومبر تري ليميتي ديال لي زونتربريز. هاد لا كونسونطراسيون دو مارشي كنعني بها كون ان باس بحال قلنا مونطري que la collision tacite est probable, dans le cas parce que favorise lié probable. Favorise lié probable, mais peu probable. Peu probable l'axe. Donc on a montré que la collision tacite est probable quand n baisse. يعني العكس ديالها. Donc غادي نخدموا بنفس لا ديمارش، في هذه الحالة غادي نخدموا بنفس لا ديمارش. شنو غادي نديرو؟ غادي نبداو ب n est égal 3. غادي نشوفوا لا فالور ديسكونت تعطينا هي سيركونس لا ستاتستيك اي باغ لا سويت غادي نبينوا ان كون ان باس يعني كيولي عندنا المارشي كونسونطري كتولي عندنا الفاكتور ديسكونت سيبيريور ا 0.5 اذا في هذا الكا لا كونسونطراسيون دو مارشي فافوريز يعني اي بروبابل ولا كتعطينا كتولي لا كوليزيون تاسيت اي بروبابل دونك لا في هذا الكا ملي كيولي عندنا ان مارشي كونسونطري يعني ان باس كتولي عندنا بلوس دو شونس باش يكون عندنا لا كوليزيون تاسيت داكشي علاش كنقولوا لا كونسونطراسيون دو مارشي فافوريز لا كوليزيون تاسيت سينو كيقدر يعطينا هذه باينه عاوتاني حيت غير العكس ديالها كيقول لك مونطري في لا كيسيون كتقول مونطري كو لا ديكونسونطراسيون دو مارشي ديفافوريز لا كوليزيون تاسيت هي هذه بالضبط لا ديكونسونطراسيون هي كون ان اوغمونت ديكونسونطراسيون هي غير متركز عندنا بزاف ديال الشركات ديكونسونطراسيون اذا العكس ديال هذه تعقلوا غير على هذه العكس ديالها ديكونسونطراسيون باش هنا كونسونطراسيون قلنا كون ان باس ديكونسونطراسيون هي كون ان اوغمونت هي اللي عندنا كيقول لك مونطري كو لا ديكونسونطراسيون دو مارشي ديفافوريز يعني هي بو بروبابل لا كوليزيون تاسيت اللي عندنا بو بروبابل سي بون دونك في هذه الحاله غادي نجاوبوا بنفس الطريقه دونك جيسبر تكونوا فهمتوا مزيان هاد لابارتي ديال لا كوليزيون تاسيت دونك نورمالمون بالنسبه لبزاف ديال لي بروغرام ديال لي زونيفرسيتي سورتو لي زونيفرسيتي ديال ولا لا فاكولتي ديال سويسي رابا بالنسبه لهم راه كيحبسوا في هاد يعني في لابارتي براتيك نورمالمون في لا كوليزيون تاسيت بالنسبه لنا باقا لابارتي تيوريك ان شاء الله غادي نحاول نشوف ان شاء الله نحاول نهضر بيسكو لي زيكزامان بقات ليهم الوقت بزاف باش نخدموا لابارتي تيوريك دونك بالنسبه لنا لابارتي براتيك ساليناها نقدر الى ان شاء الله كملنا لابارتي تيوريك بقى لنا الوقت نقدر نخدم معاكم كلكو زيكزامان واخا راه فريمون بعدا هادشي اللي خدمنا حتى بالنسبه لي زيتيديون اللي باقي ما شافوش لي فيديو لايف اللي دازو راه كاملين باقيين اونجستري في لاشين يوتيوب مصعب نيوز كاملين راه خدمت دي زيكزارسيس اللي ماشي ساهلين دي زيكزارسيس اللي نورمالمون بحال لي زيكزارسيس ديال ليكزامان دونك هذاك الشيء خصكم غير تحاولوا تفهموا اكثر وتقارنوا تشوفوا كيفاش كتحط لا كيسيون دابا اللي كيبقى شويه الاختلاف هو كيفاش كتحط لا كيسيون في ليكزامان دونك جيسبر تكونوا فهمتوا مزيان هادشي اللي خدمنا ان شاء الله في لي بروشان سيونس لايف نخدموا la partie théorique de l'économie industrielle. Donc à la prochaine vidéo, Inch'Allah.